نطلع من ال losses، من ال losses اللي احنا حكيناها، شو بتتوقعوا لازم يكون في الدائرة؟ اول شيء ايش ال equivalent circuit؟ ايش يعني equivalent circuit ل induction motor؟ شو يعني equivalent circuit؟ يعني لو بدي اشيل هذا المحرك واحط محله components كهربائية، inductors و resistors و capacitors، تكون هاي هي، مش هيك؟ ايش لازم يكون فيها بتتوقعوا؟ فيش capacitor، inductors و resistors، تمام. وشو لازم الاشياء اللي امثلها فيها تطلع معي؟ ايش حكينا احنا ال losses؟ ايش هم؟ اذا لازم يكون عندي شيء يمثل ال stator copper losses، مضبوط؟ ايش كمان؟ لازم يكون في عندي شيء يمثل ال core losses، ايش كمان؟ ال air gap. ال air gap، يعني ما فيش عندي loss احطه، ايش كمان عندي ضل؟ ال rotor copper losses، ال friction المشكلة ما بقدرش امثلة electrically، بده يطلع عندي بعدين. اذا بنبدا بهدول هلا. خلينا ناخذ حتى يصير في عندي stator. طبعا هون راح اخذ الموديل راح يكون per phase model. ليش قلت per phase؟ لانه ال induction motor هذا ايش؟ 3 phase، انا ما راح ارسم ال phase الاول والثاني والثالث. هذا ال equivalent circuit راح يكون per phase. اذا هي بتمثل phase واحد من ال induction motor. يا شباب اللي بيضحكوا ورا، مين اللي بيضحك؟ المزين، مزين اللي بيضحك ورا، هاي اسمك طلع على الفيديو. مو انا مزين، انا قلت مش المزين. هاي عندي هذول، هذا هون راح يمثل stator. اذا هاي خلينا نسميها R stator. هلا زي ما عندي بال transformer في عندي جزء من ال flux ما بيعمل linking، ما بيعملش linking من ال primary لل secondary في ال transformer، او هون بيعملش linking بين مين ومين بهاي الحالة؟ بين ال stator وال rotor، تمام. اذا هذا ال leakage، ال leakage flux راح امثلة ب X stator. طبعا تذكر انه هذا per phase، هذا ال model per phase. هلا كمان عندي في عندي magnetic circuit زي ما كان عندي بال transformer، ال magnetic circuit ايش مثلناها؟ في current راح يكون in phase مع ال voltage، وفي current راح يكون 90 درجه out of phase مع ال voltage. لما current يكون in phase مع ال voltage ايش احسن component بيمثله؟ resistor، تمام ممتاز. اذا ال resistor هذا راح يمثل ال current اللي in phase مع ال voltage. ال current اللي in phase مع ال voltage راح يولد losses، losses حقيقية؟ طبعا. ايش هاي ال losses راح تكون هون؟ هاي راح تصير RC. وهذول ال losses نوعين، شو هم؟ ال core ايش بتكون؟ ال losses تبعت ال core شو هي؟ hysteresis و eddy current. وفي عندي كمان current 90 degrees out of phase مع ال voltage، ايش احسن component بيمثل شيء 90 degrees out of phase مع ال voltage؟ inductor. وهذا ال inductor اللي هو ال magnetization current، هذا ال magnetization current مش losses، بس هو بيعمل magnetization لل core، فراح نسميه X M زي ما عملنا بال transformer نفس الشيء. J، تمام ممتاز. J. اذا صار عندي هلا هذا الجزء جاهز، هلا راح يجي عندي ideal transformer، شو بيمثل هذا ال ideal transformer؟ عمال ايش بعده؟ ايش عمالي بعبر هون؟ بنط من وين لوين؟ بال air gap، عم بروح من ال primary لل secondary، مش في عندي transform، راح يصير في عندي induction، ايش اسم المحرك هذا قلنا؟ induction. ايش معنى كلمة ال induction؟ اني بعمل حث فبولد voltage وين؟ في ال rotor اللي هو في ال secondary. فعندي هذا هون ideal transformer له طبعا step down او step up ما بتهمنيش كثير. صار عندي هذا هون، هلا عبرت ال air gap. دخلنا على ال rotor، راح يتكون عندي الان voltage في داخل ال rotor. راح يمشي عندي current في مين الان؟ في ال rotor اللي هو ايش له؟ في له two components. اول شيء اساسيات، في عندي losses راح تصير thermal و mechanical، مثلها بايش؟ ب R، راح نسميها في البداية R R. بس في شيء لازم اعمله، لازم احطه على S. السبب انه S انه العلاقة ما بين ال primary stator وال rotor تعتمد على S. لما يكون عندي اول ما ببدا قديش S بتكون؟ لما يكون لسه ما بدا المحرك يتحرك قديش؟ لا لا S قديش تكون اول ما ببدا؟ واحد، فبتكون هاي كانها R R، مضبوط؟ وبعدين عندي كمان راح يكون في inductance، leakage inductance، مش كل ال flux اللي في ال rotor راح يعمل linking مع stator. اذا ايش بعمل؟ حتى امثل هاي ال leakage بمثلها ب X R. راح نيجي على R R، ليش قسمناها على S؟ بعدين شرحناها المرة الماضية، رح اراجعها اليوم. السبب اني بقسم R R على S من تتذكروا من المرة الماضية احنا قلنا انه عندي لو كان عندي في البداية اول ما بنبدا في عندي voltage راح يصير في راح يصير في ال rotor، ال voltage هذا مثلته ب E naught، بس لما تبدا سرعة ال rotor تزيد شو بصير بال slip؟ بنزل من واحد لقيمة صغيرة، مش هيك؟ فهذا فقطع الخطوط شو بصير فيه؟ بقل. فهاي ال voltage، فال voltage هذا اللي هو هون راح يطلع عندي، يعني هذا هون راح يكون بين النقطة هاي والنقطة هاي هو E naught. هلا راح نشوف ليش E naught. زي transformer. وبعدين هون حطينا R لل rotor، وايش عندي كمان؟ X R. بس X R بتتاثر بال frequency ولا لا؟ لا. بتتاثر بال frequency، مش هيك؟ اذا بايش لازم اضربها؟ S X R. مش احنا قلنا ال electrical frequency في ال rotor بتتغير؟ في البداية مش بتكون 50 هرتز، وبعدين ال electrical frequency بتنزل؟ اذا لازم اضربها في S. اقسم الكل على S، شو بصير عندي الان؟ لو قسمت هاي على S بتروح، مضبوط؟ نقسم هاي على S بتروح، شو لازم اقسم هاي؟ على S. اذا هاي الدائرة هي نفس هاي الدائرة الموجودة، ماشي واضح؟ ال primary ال secondary هذا تبع ال transformer هو صار ال voltage source اللي موجود هون اللي هو E naught، وهاي انقسمت على S، ماشي تمام واضح؟ هاي انقسمت على S صارت R R على S. هلا بامكاني اعمل referral لهذا، اعمل referral لل primary، متذكرين ال referral؟ ما راح ادخل ايش ايه هون، ما بيهمني كثير شو ايه، راح افترض انه لما بعمل له referral بدال R R راح يصير R 2، ولما بعمل له هون referral هاي هون لازم يكون في عندي J، X R راح يصير X 2. راح اشيل المحرك واعمل referral، عفوا راح اشيل المحول ال ideal transformer، راح اعمل referral، راح يصير عندي وهذول راح اسميهم R 1 و X 1، وراح اعتبر انه هذا راح يصير R 1، هذه هون J كمان، وهذه J X 1. هذا المحول راح اشيله، راح اعمل referral، بس راح يضل عندي هذا الجزء اللي هو R core losses، هون عندي X M J. هدول هلا راح اسمي بدال R R راح اسميها R 2، R 2 يعني عملت لها referral الى ال primary، فراح تصير عندي، خليني احط X بالاول هون، هاي راح تصير X 2 J، وهاي المقاومة الان راح احطها R 2 على S. هذا صار عندي الموديل الجديد، لكن هاي المقاومة قلنا ايش بتمثل؟ هل بتمثل thermal losses بس؟ شو بتمثل؟ mechanical. اذا هاي المقاومة R 2 على S بقدر اقسمها لجزئين، جزء بتناسب مع 1 minus S، وجزء بتناسب مع S. ماشي واضح؟ اللي بتناسب مع 1 minus S راح احطه R 2 على S، وهذا راح يكون R 2 على S. شو بتتوقعوا هذا بيمثل؟ اللي بتناسب مع S ايش بيمثل ال loss اللي بتناسب مع S؟ تمام، مين حكى ال rotor copper losses؟ يعطيكم السلامة لأن طيب، وهذا شو بيمثل؟ converted. وهذا شو بيمثل؟ بقدر اشطب هاي ال S مع هاي ال S. اذا هاي المقاومة شو بقدر احطها؟ لما بجمع مقاومات ايش امتى بجمع المقاومات؟ لما بكونوا in series ولا in parallel؟ اذا هدول المقاومة هاي شو بدي اعمل فيها؟ راح اقسمها لمقاومتين الان. مقاومة شو بتمثل؟ هاي ال losses وين راح تروح؟ ايش راح يصير فيها؟ هاي ال losses شو راح يصير فيها؟ عندي هدول راح يصيروا مقاومتين، هاي راح تصير R2 وهاي راح تصير R2 1 minus S على S. هو ما في مقاومة 1 minus S على S R2، بس هي شو بتمثل؟ بتمثل ال mechanical losses او ال mechanical power اللي نعملها conversion. شو نعملها conversion؟ اذا طب من هون هلا لو هذا كان ال current عندي سميته I2، قديش رح تكون ال rotor copper losses؟ كيف بحسبها من هون؟ لا لا لا، كيف بحسب المقاومة ال power اللي بتضيع في ال resistor؟ I square. اذا I 2 square R 2 شو بتمثل؟ rotor copper losses. بس في شيء ناقص هون، هذا الموديل per ايش؟ per phase. اذا هاي شو لازم اضربها؟ مش جذر الثلاثة، ثلاثة power هاي rotor copper losses. ليش ما ضربناها بالجذر؟ ما ضربناها بالجذر، ليش ما ضربناها بالجذر؟ لانه كل واحدة منهم عم بضيع فيها هاي ال power، بضربها بثلاثة، عم في ثلاثة من هذول. في سبب ثاني ليش ضربنا ال electrical power بجذر الثلاثة، لانه هناك عم بستعمل line و phase. طيب وال converted power كيف بحسبها؟ ايها؟ I تربيع. اذا ال P converted شو بتساوي؟ I تربيع في ايش؟ في جذر الثلاث. بس R هاي ثلاث. ايش مضروب؟ ثلاث. لو جمعت هذول الاثنين شو بعطوني؟ ال air gap power. شو المفروض تطلع ال air gap power؟ R 2 على S. R 2 على S في I 2 في 3. اذا ال air gap power هي مجموع هذول الاثنين. لاحظوا هذول لو جمعتهم راح يطلع معك 3 I 2 square في R 2 على S. مجرد اجمع هاي زائد هاي راح يطلع معك هاي. okay ماشي.